السلام عليكم. الناس اللي كيسولوا على كانون 600 D راه دخلت عندنا، هي واعرة. 600 D فيها مواصفات زوينين، كاميرا فيها البلاصة ديال الميكروفون، فيها كاع داكشي اللي غادي تبغي، design زوين، l'écran ديالها راه rotatif، ساهله في الخدمة ديالها بزاف، فيها فلاش ديالها خارجي بغيتي تركب فلاش خارجي، وفيها فلاش ديالها ال interne وبغيتي تركب ال externe. بالنسبة للكاميرا les modes كاع غادي تلقاهم فيها، les modes اللي غتحتاج في التصوير ديالك، les modes auto كيبداو به الناس كيكونوا يلاه بادين، كنصحهم انهم يبداو ب mode automatique باش ياخذوا qualité d'image مزيانه حتى يتعلموا يقلبوا les modes الاخرين. الكاميرا كتجينا ب 18 55 ملم، فيها 18 mégapixels، la vidéo full HD ب 30 اطار في الثانية. كاميرا فيها ايزو من 100 حتى 6400، كتعتبر من الكاميرات المزيانين اللي في بلاصة الميكروفون و l'écran كتقلب باش انك تكون كتصور تشوف راسك. les objectifs راك تخدم les objectifs montés عاديين ال EF ديال الكانون اللي موجودين في السوق بزاف. la carte، بلاصة ديال la carte mémoire فيها في الجنب، فيها بلاصة وحده ديال ال carte mémoire. la batterie كتخدم LPO 8 batterie اللي موجود في السوق باثمنه اللي هي مزيانه. بالنسبة للثمن ديال كانون 600 D 3000 درهم، اللي بغاها يتواصل معنا ان شاء الله، مرحبا به، راه موجودة عندنا حاليا. بالنسبة للتوصيل راه كاين في المغرب كامل. بالنسبة لل qualité ديال 600 D qualité زوينة، لا في لا في التصاور لا في la vidéo، كتلقى انك تقدم qualité مزيانه مقارنة بالثمن وال prix، راه bonne affaire. اللي بغاها يجي عندنا المحل، مرحبا به، قنيطره la Villotte. بغيتي التوصيل نصيفطها لك، توصلك حتى لباب الدار ان شاء الله، في المغرب كامل فين ما كنتي، ما عندناش مشكل في البلاصة، مرحبا بكم. اللي نقول لكم انها اي حاجة كتاخذوها من عندنا راه عندكم la garantie ان شاء الله، والتوصيل في المغرب كامل. السلام عليكم.